السلام عليكم، أهلا وسهلا في قناة مستر يسوبك. واليوم راح أعلمك كيف تقرأ رموز الحركات اللي بتظهر في برنامج التايمر الموجود عندنا على يسار الشاشة. وخلينا نبدأ في الشرح. أول رمز معنا اللي هو الآر المقصود منه نتحرك الطبقة اللي إيدك اليمين للأعلى بهالشكل. أما الآر برايم إنك تحرك الطبقة اللي إيدك اليمين للأسفل بهالشكل. أما الR2 إنك تحرك الطبقة اللي إيدك اليمين للأعلى مرتين بهالشكل. وعندنا الرمز الثاني اللي هو ال المقصود منه إنك تحرك الطبقة اللي إيدك اليسار للأسفل بهالشكل. أما ال برايم إنك تحرك الطبقة إيدك اليسار للأعلى بهالشكل. أما ال L2 إنك تحرك الطبقة إيدك اليسار مرتين بهالشكل. عندنا الرمز الثالث اللي هو اليو المقصود منه إنك تحرك الطبقة العلوية باستخدام إصبع السبابة اليمنى تدفع بهذا الشكل. أما اليو برايم إنك تدفع الطبقة العلوية باستخدام السبابة اليسرى بهالشكل. أما اليو 2 إنك تحرك الطبقة العلوية مرتين بهذا الشكل عن طريق استخدام إصبع السبابة اليمنى تتبعها الإصبع الثاني بهذا الشكل. لما تسرعها بصير على الشكل هذا. وعندنا الرمز الرابع اللي هو الدي إنك تحرك الطبقة السفلية باستخدام إصبع البنصة بهذا الشكل. وعندنا الدي برايم إنك تحرك الطبقة السفلية باستخدام إصبع البنصة اليمين تدفع بهذا الشكل. أما دي 2 إنك تحرك الطبقة السفلية مرتين بهذا الشكل، البنصة بعدين الخنصة. وعندنا رمز الأف اللي هو إنك تحرك الطبقة اللي بتكون بوجهك باستخدام إصبع السبابة، بتنزلها تحت، بحط إصبع السبابة هون وبتدفع للأسفل بهذا الشكل. أما الأف برايم إنك تحرك الإبهام للأعلى، تحط الإبهام هون وبترفع بهذا الشكل. أو إنك تستخدم السبابة اليسرى تحطها المنطقة هاي وبتضغط للأسفل. عندنا الF2 إنك تحرك الطبقة اللي بتكون بوجهك مرتين باستخدام الحركة اللي وجدناك إياهم بهاي الطريقة، بس بتحط الإصبع السبابة بهذه المنطقة وبتبلش تساوي الحركة. وعندنا البي اللي هي الطبقة اللي بتكون بالخلف اللي هي هاي. والبي اللي تقصد انك تحرك الطبقة الخلفية باستخدام اصبع السبابة، بتحطها في المنطقة هاي وتبلش تدفع فيها زي هيك. تحريك مرة واحدة فقط. اما بي برايم انك تحرك الطبقة السفلية باستخدام اصبع السبابة، بتدفعها بهذا الشكل. اما البي 2 انك تحرك الطبقة الخلفية باستخدام الحركة اللي قلت عنها اللي هي هاي. بتجيب بميل المكعب شوي، بتحط الابهام على المنطقة هاي وبتساوي الحركة. ولهون كنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو اضغط زر اللايك وادعم القناة من خلال اشتراكك فيها وفعل جرس التنبيهات تصلك كل ما ينزله، واكتب لي رأيك بالفيديو في خانة التعليقات. وبس، والسلام.